مساء الخير ومساء النور، أزول فلاون، مرحبا بكم، أنتم في سوان. المهم كما راكم تشوفوا رأس السنة الأمازيغية أقرب، يناير قريب. نقول لكم أسقس مقاس. وبالمناسبة واش يذكركم أن يناير، أنا يناير صح مناسبة تفرح، ولكن اشتركوا في القناة، فعلوا الجرس هكذا باش توصلوا كل جديد، ادعمونا بزر like، وما تنسوش في الأخير تعليق. الحاجة المش مليحة اللي فكرني بها يناير هي اعتقال نوميديا الزول ورفكا وهذوك الجماعة، يعني ستانلي وإيناس عبد الليل. المهم هما خرجوا ولاو عائلات ولهم ولاو لنشاطهم بعد غياب سنة، 7 شهور سجن للتحقيق و 7 شهور شحال، 7 8 9 10 11 12. انا شوية ما عنديش انا مع الرياضيات، على بها ما ندير حساب لحتى واحد. المهم كما قلت لكم 7 شهور سجن و5 اشهر طلاق، يعني في حرية للفنانه الجزائرية نوميديا الزول. واخيرا دارت story كتبت فيه soon، مش معناتها قريبا راح ترجع للشاشه، وباذن الله يعني نهار الخميس، مش نهار الخميس، المهم قبل يناير ان شاء الله ولا نهار يناير راح تشوفوا الفنانة الجزائرية نوميديا الزول رجعت الى حياتها، الى الساحة الفنية، وراح تشوفوا كما يعني عودتكم على اسطوريتها ويوميتها المرحه وطاقتها ايجابية. نقولوا نوميديا الزول انسوفي السم غارغورنا، مرحبا، يعني نخق في لما تسطاس، توحشناك بزاف بزاف ومرحبا بك، نحبوك وديما رانا معاك ورانا مستنيين جديدك الفني وانسو في اسم.